أن هناك من يخرق القانون فيما يتعلق بقضية علي المرابط، فأنا أقول وأضيف على أن حتى المفاهيم تخرق، حتى الأسماء تخرق. وزير العدل والحريات وليس وزيرا للعدل فقط، ليس رئيسا للنيابة العامة فقط، بل وزير للحريات. وعندما أنه اختار وقبل أن يكون وزيرا للعدل والحريات كان عليه أن يعرف أن الغرض من منع علي المرابط من حصوله على وثائق الثبوتية هو عرقلة إصدار مشروعه الإعلامي، يعني عرقلة حريته في التعبير، وعليه أن يتحمل مسؤوليته، لا أن يقول لنا أو لأي ممن فتحه في موضوع علي المرابط بابي مفتوح لكن يدي مغلولة. عليه أن يكون عليه كما يقول موليار إنكم ملك يا سيدي ولكنكم لا تحكمون أي شيء. إذن للأسف التاريخ يسجل أن هؤلاء الذين كانوا في صف الحقوقيين بالأمس قد أصبحوا الآن يقمعونهم، وبل أنهم يبدعون في تبرير هذا القمع. للأسف أن يكون مآل الحقوقي مصطفى الرميد هو هذا، ولكن الواقع هو هذا. اسمحوا لي أن قبل أن نعطي الكلمة لعلي المرابط باش يوضح لنا واحد مجموعة من الأشياء المتعلقة بقضيته وأيضا بوضعه وملابسته الصحية، نقرأ لكم تصريح صحفي لجنة التضامن مع الصحفي علي المرابط. تصريح صحفي. إذا تخبر لجنة التضامن مع الصحفي علي المرابط المضرب عن الطعام منذ 24 يونيو 2015 أن حالته الصحية تزداد تدهورا، وأنه وصل حدا لم يعد يقوى فيه على الوقوف، كما أنه لا يتكلم إلا بصعوبة بالغة. الأطباء أوصوا بنقله على وجه الاستعجال إلى المستشفى بتنسيق مع زوجته، إلا أن علي المرابط رفض بشكل قطعي، مؤكدا أنه لم يمت بعد حتى يتم نقله للمستشفى. بالموازاة مع ذلك حاولت لجنة مشكلة من أحمد المرزوق رئيس اللجنة التضامنية والنقيب عبد الرحيم الجامعي والحقوقية ربيع البوزيدي اللقاء بعدد من المسؤولين الحكوميين. ربط أول اتصال بديوان رئيس الحكومة إلى أن اللجنة لم تتمكن من اللقاء به. بعد ذلك اتصلت اللجنة بمصطفى الرميد وزير العدل والحريات الذي أكد أن الملف لا يدخل ضمن اختصاصه، موصيا بالاتصال بوزارة الداخلية باعتبارها الجهة المعنية. بعد ذلك وعد الشرقي الدغيس الوزير المنتدب بوزارة الداخلية بلقاء اللجنة صباح يوم الاثنين، إلا أن شيئا من هذا لم يحدث. أمام عدم تجاوب الجهات الرسمية والتدهور الخطير لصحة علي المرابط، فقد قررت لجنة التضامن الدعوة من جديد لوقفة احتجاجية أمام مقر البرلمان بالرباط، وذلك يوم الثلاثاء 28 يوليوز على الساعة 7 مساء، من أجل إثارة انتباه الرأي العام إلى الوضع الخطير المتمثل في عدم مبالاة الدولة أمام مرحلة جد مقلقة وصلتها حالة علي المرابط. اللجنة تعيد التذكير على أن الدولة والحكومة المغربيتين مسؤولتين مسؤولية كاملة على كل النتائج التي تترتب عن هذا الإضراب عن الطعام عن سكرتيرية اللجنة محرر بالرباط 24 يوليوز 2015. وأعطي الكلمة للأخ عبدو باش يتلو علينا لا ديكلاراسيون دو بريس بالفرنسية بالنسبة للإخوان والأخوات الصحفيين الأجانب. Pour nos confrères et nos consoeurs qui ne sont pas arabophones, le bâtonnier Abdelrahim Jam'i a expliqué que la responsabilité du gouvernement et de chacun de ses membres était totalement engagée dans le cas de Ali Mraout, aussi bien en ce qui concerne son intégrité physique, sa santé, que le refus de lui accorder des documents qui relèvent du droit le plus élémentaire de chacun, sachant qu'au Maroc, un certificat de résidence, ça s'achète pour 10 dirhams, 15 dirhams, en fonction de l'importance du mqaddam. Le comité donc avait délégué le bâtonnier ainsi que son président Ahmed Mouzouki et Madame Rabia Al-Bouzidi pour tenter de rencontrer d'abord le responsable du gouvernement, puisqu'il y a un chef du gouvernement. Le chef de cabinet de M. Bunkeren a répondu que le chef du gouvernement était trop occupé, qu'il avait d'autres occupations, qu'il ne pouvait donc pas donner du temps à cette affaire, et sont d'ailleurs suggérés de prendre contact avec qui que ce soit d'autre. Donc de leur propre chef, la délégation a décidé de contacter
le ministre de la Justice et des Libertés, M. Mustafa Ramid, qui leur a répondu au téléphone que l'affaire ne relève pas de son territoire, puisque c'est le terme qu'il a utilisé, le Montaka, que ça relevait de territoire de quelqu'un d'autre, en lorgnant vers, bien entendu, le ministère de l'Intérieur. Au ministère de l'Intérieur, le bâtonnier a réussi à parler au téléphone avec le ministre délégué à l'Intérieur, Mustafa Chakri Draïs, qui n'était pas à Rabat à vendredi, et très courtoisement, il lui a dit « Je serai à Rabat la fin de la semaine, donc dimanche, et je vous rappelle dès lundi matin ». Lundi matin, il n'a pas rappelé. Un deuxième appel du bâtonnier n'a pas obtenu de réponse non plus. Par conséquent, c'est une fin de non-recevoir. Alors nous assistons à une situation absolument kafkaïenne où pratiquement le monde entier est au courant que Ali El-Mrabat est en train de mourir puisqu'il est maintenant à plus d'un mois de grève de la faim à Genève. Et au Maroc, le gouvernement fait semblant de ne pas le savoir. C'est quand même assez extraordinaire. Dans le dossier que vous avez entre les mains, vous allez trouver plusieurs pétitions, dont une qui vient de l'étranger, avec des prix Nobel, avec des prix extrêmement prestigieux comme Jem Coetzee, prix Nobel de littérature, comme M. Ruticello qui est prix Cervantes espagnol. Vous avez des noms prestigieux, français, américains, suisses, allemands, espagnols, etc., etc. Et vous avez également une liste de personnalités marocaines qui ont donné leur nom de soutien à Ali El-Mrabat. Alors, ces listes existent, elles sont disponibles, vous pouvez rajouter vos noms, vous pouvez les publier dans vos organes si vous voulez. Alors, pour l'instant, nous avons décidé donc au comité de poursuivre le combat avec les moyens dont nous disposons, puisque nous n'avons pas autre chose que la parole et l'écrit. Voici donc le comité pour aujourd'hui, ce qu'il a décidé. Le comité informe la presse que l'état de santé du journaliste en grève de la faim depuis le 24 juin dernier ne cesse de se détériorer. À l'heure actuelle, il ne peut plus se lever et s'exprime difficilement. Les médecins viennent de lui recommander une hospitalisation d'urgence en accord avec son épouse. Mais il a catégoriquement refusé, affirmant « Je ne suis pas encore mort ». Par ailleurs, une délégation du comité composée de son président attend événement de rencontrer des officiels marocains depuis vendredi dernier. Un premier contact avait donc été établi avec le cabinet du chef du gouvernement, mais ce dernier n'a pas donné suite à cette initiative. Par la suite, contacté, le ministre de la Justice et des Libertés, Mustafa Ramid, a affirmé que ce dossier ne faisait pas partie de ses attributions et que cela était du ressort du ministère de l'Intérieur. Enfin, le ministre délégué à l'Intérieur, M. Chakri Draïs, a promis au comité de le rappeler lundi matin, mais aucune suite n'a été donnée. Devant cette fin de non-recevoir de la part des autorités et face à la gravité de la situation de Ali El-Mrabat, le comité appelle à un nouveau sit-in devant le siège du Parlement à Rabat demain mardi 28 juillet à 19 h et attire l'attention de l'opinion publique sur la détérioration rapide de l'état de santé d'Ali El-Mrabat. Le comité tient à préciser que l'État et le gouvernement marocain sont responsables de toutes les conséquences de cette grève de la faim. Ali est en principe actuellement avec nous sur Skype et il a entendu il a suivi la conférence depuis le début. Nous avons pensé que peut-être parmi les journalistes qui le souhaitent, qui ont des questions particulières à poser à Ali, qu'il pourra y répondre s'il est en état de le faire. Merci. Allô Ali? Oui, allô. Ça va لاباس؟ لاباس. كي دايره المعنويات؟ ايوا بحال دايما. صافا ان شاء الله. راهو علي. دونك علي تكلم معنا نسمعوك شويه وقلنا شنو وقع بشكل عام. هذا واحد القضية مهمة بزاف. عرفتي واش كتسمعوني مزيان ولا لا؟ لا مزيان. واحد القضية مهمة بزاف. ملي السفير المغرب هنا في جنيف سي محمد أوجار مشى عطا واحد ديكلاراسيون عطاها لجريدة لو طون. وكانت واحد الصحافة، عرفتي ديك الصحافات المرتزقة ديال مشاو كتبوا
علي المرابط ما ساكنش في تطوان وباغي يدي واحد الشهاده زعما بلا حق، باغي يدي واحد الشهاده بلا حق. القضيه مهمه عشان دابا عندي الوقت، عشان الملف ديالي ضابطو من الاول. دونك مشى قال علي المرابط سفير هذا المغرب في جنيف اوجار. ما عرفتي واش كتسمعوني مزيان؟ وي مزيان مزيان. تري بيان. دونك انا ملي السفير المغرب وديك الصحافه المرتزقه بدات كتقول هاد السيد هذا ما ساكنش في تطوان، الوغ كان الملف ديالي باين وعندي وثائق اخرى، عندي وثائق مهمه جدا مغربيه واجنبيه كتاكد انا ساكن في المغرب. وهذا السي سميتو وزار لا السي الجامعي غادي يعرف القوه ديال هاد الوثائق. هو عندي 3 ديال اش كيسمو كونستا دويسيي، عندي 3 ديال العون القضائي جاو عندي للدار في تطوان، في الدار ديال با ياك، عطاوني وسلموني في 2014. اللي قال لك انا ما ساكنش في المغرب سلموني في 2014 واحد الوثائق ديال المحكمه 3. دابا الدوله بدات كتقول هذه مهمه عرفتي، قبل ما ننسى خصني نقول لكم مهمه هذه. ملي الدوله كتقول علي المرابط ما ساكنش، ما كتقولهاش هي بالفم ديالها، اما كدوز مع عندك الصحافه المرتزقه اما دازت مع السميه ديال السفير. ملي قال السفير علي المرابط ما ساكنش في تطوان وعنده وقال جو سوي فورميل، قال هذا السفير المغرب باسكو السفير المغرب كيتكلم بالاسم ديال المغرب، قال انا جو سوي فورميل علي المرابط يقدر يمشي لبرشلونه ويعطيوه الجواز ديال السفر ياك، قال عطيوه الجواز السفر. هادشي كاين في الجريدات ديال هذيك لو طون. دونك انا عيط لي واحد الموظف دولي وقال لي اجي ولا عطاوك الجواز السفر في برشلونه زعما تمشي؟ قلت له انا شوف انا ما ساكنش في برشلونه، الحق عطاوني الجواز السفر وشنو غادي نقول لهم لا؟ قلت له انا ولا عطاوني الجواز السفر في برشلونه انا نقول لهم واخا عطيوه لي وغندخل لمعركه اخرى ديال المغرب بحق بالجواز ديال السفر ديالي كمواطن. ديك الساعات ندخل المغرب ندابز معاهم على الجريده ديالي. دونك انا شنو عملت؟ كتبت ان ايميل، ها هو انا عطيته للسي رضا بن عثمان وكنطلب له يوزعوا الاخوان باش كيأكد الكذبه وزعما الاكذبه ديال المخزن. كتبت ايميل للقنصل المغرب في برشلونه كنقول له السي القنصل شي صحف كتبت انا ساكن عندك وعطيتو ديك وسافر المغرب كيقول انت مستعد باش تعطيني واحد الجواز ديال السفر، واش انت مستعد باش تعطيني هذا الجواز السفر ولا مستعد اعطيني واحد الرونديفو ونجي عندك. باش ما يقولوش هذه مهمه بزاف، باش ما يقولوش هذا المرابط هذا متطرف وكيقلب غير على باغي يعمل الصداع وباغي يعمل مشاكل وباغي يوسخ السمعه ديال الدوله. وفوق كتبت انا هذا الايميل كتبته 9 يوليوز لو 9 جويي، وانا شوف انا عندي الحجه وعطيته للسي الحجه هذا باسكو صرتو لديك الموظف الدولي وصرتو لواحد الرئيس ديال واحد الجمعيه حقوقيه هنا وصرتو للقنصل. ايبا من 9 يوليوز اللي قالوا انا ساكن في برشلونه القنصل ما كيجاوبنيش. وثانيا اكثر من هذا الشيء هذا واحد صحفيه ديال كاتالونيا غاديو ديال واحد الراديو سميتها كاتالونيا غاديو الاسبوع اللي فات عيطت لي وعملت لي الاسئله اللي عملها لي ديك عطاتني الاسئله اللي عملها لي ديك الموظف الدولي. هو
ولا عطاوك الجواز. شي صحف د المغرب كيقولوا انت ساكن هنا في برشلونه. انا قلت لهم شوف الاخت، انا ما ساكنش في برشلونه بالحق، ويلا القنصليه د المغرب ولا وزير الداخليه قرر انا ساكن في برشلونه، كيعطيوني الجواز ديال السفر ديالي وما غاديش نقول لا. ولا قلت لا هي انا كنقلب، هي انا باغي افكتيفمون باغي عندي كنقلب شي مشكله مع الدوله. وهاد الصحفيه شنو عملت؟ عيطت القنصل ما بغاش يجاوب. ايوا دابا كيبان لي خصهم الناس يطمئنوا. كلشي عارفني انا ساكن في المغرب، كلشي عارفني في سنة. انا عندي وثيقه القنصل ديال المغرب في برشلونه كيقول هاد السيد هذا ما ساكنش عندي. كتقولوا لي انا ساكن في برشلونه، مرحبا مرحبا. بغيتو تعطوني الجواز في برشلونه، مرحبا. صافا هيك اون بروميير ايطاب. عاد غادي ندخل ديك الساعات المغرب وغندابز على الجريده ديالي. ايوا دابا انا الان ما ساكن لا في تطوان لا في برشلونه. وفين ساكن؟ ساكن دابا في كندا. انا شوف ملي سافرت المغرب هادشي مهم باسكو ما خصنيش ننسى هادشي مهم بزاف. انا وصلت لجنيف نهار 15 نهار 14 يونيو. نهار 15 يونيو كنت في الامم المتحده وشفت سفير المغرب محمد اوجار. والحاجه الاولانيه اللي عملت هي مشيت عنده سلمت عليه وقلت له السي محمد اوجار، انا جيت هنا باش ندافع على حقي، على واحد باش نجدد الوثائق ديالي وهذا. انا غنعطي 2 كونفيرونس، واحده في لو كلوب د لا بريس، واحد السايد ايفنت في الامم المتحده. وقلت له شوف السي اوجار، انا غادي نتكلم على تطوان وعلى المشكله ديالي. انا ما تبقاش تجبد لي مدريد ولا الجزائر ولا ليبيا، ولا انا كنتكلم على المشكله ديالي. قال لي لا انا فهمت هادشي كلشي فهمته، وهادشي هذا ماشي معقول وهذا. وهذا السفير هذا اللي بدا كيقول لي المغرب دوله الحق والقانون، قال لي واحد القضيه اللي بانت لي زعما ما كيعرفش هو الدوله الحق والقانون كيفاش عامله. قال لي المغرب دوله الحق والقانون ما خصهمش يسرقوا لك الهويه ديالك، بالحق كانوا زعما يلقاو شي حل اخر باش ما يخلوكش تمارس الصحافه في المغرب. شنو سميتو علي هذا؟ محمد اوجار. اوجار نفسه. ايوا قلت له السي اوجار شنو هادشي ديال دوله الحق والقانون؟ دابا انت كتقول دوله الحق والقانون كيمنعوا واحد الصحفي بلا قانون هي اللي كيمارس الصحافه. ايوا قال لي شوف انت عندك مشكل مع الملك. قلت له كيفاش؟ قال لي عندك مشكل مع الملك. قلت له شنو المشكل؟ فين انا ما عندي جرائد، فين هذا المشكل؟ ايوا دابا حكمتوا علينا هذه 10 سنين، حكمتوا علينا هادو 12 سنه، ايوا ديك باقي هاد القضيه ما هذا. قال لي ولا خصك تقول هاد الشيء ولا. قلت له اش غادي نقول؟ قال لي ولا خصك تتكلم على القضيه الصحراء. دابا انا كنهضر على تطوان وانتم كتقولوا لي العيون ولا في التندوف. قلت له السي اوجار انا جيت كنتكلم على تطوان. قال لي لا انا فهمت هادشي هذا فهمته. ومع الاسف الشديد ديك الساعه تعمل ملي بدات ديك الصحافه ديال المرتزقه ديالهم بدات تعاود ها البوليزاريو ها الجزائر ها اسبانيا ما نعرف شنو. فوالا ما عرفتي واش مشيت تلفت شي شويه وصافي على خاطرك علي. صافي اوكي فوالا. لا وهاد القضيه عاود مهمه ملي اوجار قال عشان هادشي كنت قيدته. مع الاسف الشديد ما عنديش دابا